السلام عليكم خياتي، مرحبا بكم عندي sur ma chaîne Les délices de ام امين. اليوم كما راكم تشوفوا درت خبز الباي، كاين اللي يقولوا خبز الباي، كاين اللي يقولوا خبز تونس. Voilà، مقادير قليله، درت un plateau الله يبارك، وتاني البنه ولا اروع كما يقولوا، جا بنين، جا معسل داخل، جا مشرب. ما نطولش عليكم خياتي، دوك نجوزو نشوفوا مع بعض المقادير. دوك نديرو الشربات باش نخلوها تبرد de côté. نسحقو زوج كيسان سكر، نديرو لهم 4 كيسان ماء، ونزيدو لهم شريحة تاع الليمون ونديروهم يغليو. Voilà، هذا الكاس الاول، هذا الزاوج. دوك ندير لهم 4 ماء. Voilà، هذا الرابع. نحرك مليح هذاك السكر باش ما يقعدش في القاع تاع الكسرونه ويتحرق، ونزيد لهم شريحة تاع الليمون ونديرهم يغلي. كي يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق ونطفيه. للخبز الباي عندي كيلا بيض، انا جاوني 4، عندي كيلا غير ربع سكر، كيلا بين زيت ومارغرين، كيلا بين كاوكاو مرحي وجوز مرحي، كيلا chapelure، la vanille و paquet la levure. هنا في récipient نفرغ هذاك البيض، هذيك الكيله، انا كيله دات لي 4 حبات بيض، نكونوا جبدناهم من قبل. تاني قريصه ملح، كاس غير ربع سكر، نفرغوه ونخدمو ب le fouet. هذا خبز الباي ما يسحقش ال batteur، mais bon اللي حب تخدم بال batteur تاني ما فيش حرج، تقدر. نخدم مليح هذاك السكر حتى نولي ما نحسش به لداخل le récipient. نزيد la vanille، نزيد نخدم شوية. هنا دوك نزيد كيله تاع بين مارغرين وزيت، اكيد هذيك la margarine ذوبناها وخليناها بردت. Voilà، نفرغها غير بالعقل ونخلط باش هذاك الزيت يندمج مع البيض والسكر، نخلطهم مليح. هنا عندي كيله بين كاوكاو محمص ومرحي واسمو والجوز، كيله بين جوز وكاوكاو، تاني نخدموها مليح. نزيد كيله تاع chapelure، انا الكيله درت كاس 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 de chaque، ما اللي حبت تكبر دير un bol كبير، اللي حبت دير سنيوه كبيرة، واللي حبت تنقص كيف تنقص ودير كيله ودير un plateau صغير. زدت هنا صيرت paquet تاع la levure، خميره كيميائية وزن 10 غرام. نخلط كامل هذوك les mélanges. هاي لك هنا كيفاش جات. المهم اللي جاتها شوية جارية ما تزيد لها والو، تخليها تريح واحد 5 دقائق. هذوك الكاوكاو وهذاك la chapelure كاع يشربوا شوية هذوك السوائل باش تجيكم مليحة. فرغتها في بلاطو، اللي تحبها عالية بزاف تصغر le plateau. انا اسمها كي طابت جاتني مليحة هكذاك واش كنت نحوس. Voilà، نمشو كامل هذاك le mélange في le plateau، نسقموه باش ما يجيش جهة طالعه وجهه حابطه، ونديروه يطيب. هاي لك هنا الشربات من بعد ما طابت، نحي هذيك شريحة تاع ليمون ونزيد لها la vanille liquide، وكل وحده دير واش حبت. انا حبيت برك en plus باش يجي الشربات تجي بنينه، تجي فيها le goût تاع la vanille. Voilà، ونخلوها تبرد de côté، و le gâteau راهو يطيب. هاوليك هنا بعد ما طاب، كي طيب دخلوا الموس كيما الموسكوتشو، كي تشوفوه ناشف c'est bon نشربوها. اكيد الكاطو سخون والشربات باردة، ما نقدروش نديروهم في زوج، sinon ال gâteau تاعكم يتعجن. الشربات ديروها كاع، نديرو بالعقل ونخلوها تشرب، ونديرو بلا حتى نكملوها باش يجي لداخل مشرب مليح. Voilà، كل ما يشرب نزيدلو، كل ما يشرب نزيدلو، المهم لازم تكملوا له كامل هذيك الشربات. هاوليك هنا بعد ما شرب دوك نقطعو. برك نقول لكم، او جاي سيدنا رمضان الى ربي يطول في عمرنا، واحد يبدل، خطره يدير خبز الباي، خطره قلب اللوز، خطره زلابيه. Mais لو كان عاودو انايا نقص له السكر، ما نديرش كاس غير ربع، ندير زوج مغرفات ça suffit، parce que مع الشربات حلوة جانا بزاف حلو، واللي يحب الحلاوة بزاف يدير كاس غير ربع. Voilà، دوك نجوزو خياتي مع بعض باش نشوفوه في طبق التقديم. هاوليك هنا انا شبحته بحبيبات جوز، صدقوني جا روعه، جا بنين، جا مشرب، جا معسل داخل. ان شاء الله تجربوه وتدخلوا لي في les commentaires. كما قلت لكم او جاي سيدنا رمضان وما واحد يدير هكذا خير من اللي يشري من برا. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ولا عجبتكم plus de j'aime، plus de partage باش تطلع la chaîne تاعنا. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.